وسهلا اصدقائي، استجابة للطلب ديالكم انني نجرب سناكات يابانيين. اليوم غادي نجربوا نوع من انواع الموتشي اللي هو دانغو. ياك ياك دانغو. شوفوا راه هنايا شرينا هذا ال box من كيتباعوا بحال هكا في ال supermarché، في السوبر ماركت كيتباعوا بحال هكايا، فيه بزاف ديال الانواع هنايا. وكاينين حتى محلات خاصة بهذا الموتشي وبالدانغو كيبيعوا هادشي ديال الدانغو، حيت هنايا هو الحلوى الاساسية هنا ديال اليابانيين. كاينين بزاف الحلويات، ولكن هذه هي الحلوى القديمة اللي عندها تاريخ ياباني ومعروفة ديال اليابانيين. فهي تقررت انها هي الاولى اللي غادي نبدا بها هاد ال série ديال السناكات اليابانية. كيف كتشوفوا كاينين بزاف ديال الانواع. هذه هي اللي جابت لي الفضول، غنبدا بها هي الاولى. What is this؟ Sesame؟ Sesame، yes. There is black sesame here. هذا السمسم، السمسم الاسود. شتو؟ نبدا. Me؟ You No? first. You have to do it first. Not me. بقى فيا عاد كيشوف فيا. Okay، I try. It's your content. انا فايته مجربه، باش بلا ما نكذب عليكم، كتجيني حلوة بزاف. الناس اللي ما كيبغيوش الحلاوة بزاف، انا كتجيني حلوة بزاف، ولكن هذه مع المذاق ديال السمسم جات زوينة الصراحه. هي كتكون غير من الروز ومن السكر، فكيبقاو يعجنوا يعجنوا فداك الروز، يعجنوا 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 ويديروا السكر بزاف ويزيدوا الماء حتى كيولي خفيف، كيولي بحال l'éponge. دابا بحال كناكل شي حاجة éponge. انا كناكل بشويه، غادي نعطلكم. المهم غنسرع الفيديو. هذه الثانية شنو؟ This is soy powder. هذه كيديروا فيها بودغ ديال الصويا، الصويا محمره، كتكون محمرة وكيرجعوها بودغ وكيديروها بحال هكا، كيمرمدوها في هذيك الموتشي اولا دانغو. كيكونوا، حيت هو كيكون بحال العجينه، هذاك الموتشي كيكون بحال العجينه، كيصايبوه كويرات وكيبقاو كل وحده يديروا فيها مذاق. دابا راه غير المذاق ديال هذا ال powder اللي كيتغير، اما هو المذاق راه نفسه. شفتوه؟ Can you bring tea? بدا يجيب لي اتاي، حيتاش حنا كنا دايرين اتاي، وهذه normalement كنشربوها مع اتاي في العشيه. دابا مع ديك الحلاوة بزاف ضروري خصك تشرب معاها شي حاجه. حنا كيف العادة كنشربوا الشاي الاخضر، انا زدت عليه اللمسة المغربية هي النعناع، كنديروا اتاي مع النعناع، حتى هو كيعجبو اتاي مع النعناع. هادي خصني نوريكم كيفاش دايرة اصلا. شتيو دايرين فوق من هاد la sauce. What is this sauce؟ Kind of sweet sauce. Sweet sauce. What we have to try first, yeah. Ah, you can try. There is two. I want just one. Ah, it's okay. You can eat two. No, it's too much. I feel it too sweet for me. هاي شتو دايرين، هادي داير مخلينها بايضه بحال هكاك وزايدين عليها هاد la sauce، ما عرفتش شنو هي هاد la sauce. Can you try to help me؟ What is this sauce؟ Kind of salt and soy sauce and some sugar and I don't know how another ingredient like. بقات لينا هادي اللي فوق منها، هادي عرفتها، هادي واحد الحبوب، واحد ال bean بحال اللوبيا، بحال اللوبيا ديالنا، وهي كتكون حمراء. This is red bean. Red bean كيديروها في كل شيء، كيديروها في الحلويات بزاف. انا كتجيني غريبة بحال كناكل في اللوبيا مع الحلويات. صعيب باش حيت دايرين ربعه، شتو ربعه الحبات لاصقين مع بعضياتهم، صعيب باش نفرقهم. انا بغيت غير ندوق وحده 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 ونوريكم. ها هي اخيرا حصلت على واحدة. شوفوا نشوفوا هاد المذاق مع هاد ال bean، حيت هاد ال bean كيديروها في كلشي، كيديروها في الطاياكي، في اي حاجة كيديروها. It often used inside of taiyaki. فاش يلاه جيت لليابان كيسحاب ليا هاد ال bean كتبان بحال الشكلاط. كتبان بحال ملي كتكون وسط شي حاجة كتبان بحال الشكلاط، كيسحاب ليا شكلاط. الصراحة زوينة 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 مع هادي. Usually Japanese sweets is designed to drink with green tea with no sugar. قال لكم الحلويات اليابانية دائما كيشربوهم مع الشاي الاخضر بلا سكر، حيت الحلويات حلوين، donc اتي خصكم بلا سكر. Very important. حيت هو فاش مشى للمغرب تصدم كان اتاي حلو بزاف وكنحطوا الحلويات كلشي حلو. It's very important to know بلا سكر. بلا سكر. بلا سكر. It's very important to tell بلا سكر. And for Japanese people, they have to know and how to tell no sugar بلا سكر. حيتاش كيمشي لشي قهوة ولا شي حاجة كيقول لهم بغيت اتاي، كيجيبوا لي اتاي بالسكر، ما كيسولوش واش انت باغي سكر. You know, and you remember سكر مسكين. in Casablanca, I forgot this one which cafe, but I ordered with Moroccan tea with no sugar, and I told him شاي بلا سكر. I told him, and بلا سكر. Why you add R? بلا سكر. L. بلا سكر. It's very difficult for Japanese people to I know, I know. R and L. Just I feel funny. It's okay. And they give us lots of sugar like pyramid. You remember? اسكتي. Don't talk so much about my people. دابا راه الاجانب كاملين، راه ماشي غير اليابانيين، اي اجنبي كيمشي للمغرب كيتقهر باتاي حلو. على الاقل الناس اللي كيجي عندك شي اجنبي، واخا ما يكونش اجنبي مغربي، راه كاين اللي مريض، كاين اللي كل واحد شنو المشكل ديالو، خاصك تسولو واش انت باغي السكر ولا باغي السكر. اقسم لكم بالله تا واحد النهار مشينا لواحد المطعم وبغينا اتاي، ملي تعشينا خدينا اتاي جابوا لينا حلو، قلنا لهم ما بغيناش هذا الحلو please بدلوه لينا، مشى بدلوه لينا وجابوا لينا اتاي اخر ثاني حلو. ما عرفتش واش هذاك الشيء، واش عندهم شي حاجة في هذاك السكر ولا ما عرفتش. بقينا كنشوفوا بعضياتنا انا وياه. Which one you like the most? Which one I like the most? I like, for me, I like this one with sesame. Sesame. Because I like sesame. Oh. This one also good with this bean. صراحة زوين زوين زوين. غير المرة الأولى فاش، حيت أنا شي أيام كنت مقاطعة السكر كاع، الأيامات رجعت ناكل الحلويات. جاتني حلوة بزاف، ولكن فاش كتشربها مع الشاي الأخضر بلا سكر كتجي هي هذيك راه، ولكن المغاربة ما غتجيكمش حلوة ولا جربتوها. ما غتجيكمش، حيت حنا واحد الشعب موالفين نشربوا السكر بزاف. المهم عجبتني هذه اللي بالسيزامي بالسمسم. صراحة زوينة زوينة زوينة، ما فيهاش بزاف ديال المكونات، فيها الرز والسكر والماء صافي، كيزيدوا عليها شي حاجة powder ديال شي bean، powder ديال شي حاجة، يا اما صويا يا اما. يا اما سمسم، يا اما هاد ال bean الاخرى تاع هي. فهاد الشيء اللي كاين اليوم. كنتمنى يعجبكم الفيديو، اللي عجبو يكتب لنا commentaire، ولا عارف شي حلويات يابانية يقترحهم علينا في الكومونتيرات حتى هما، ويقول لي واش عجبكم هاد النوع من انواع الفيديوهات نبقاو نديروهم. وتهلاو في راسكم، شكرا بزاف، bye. اتعاون معايا اليوم، تا هو خاصني نقول ليه شكرا.